نقول هذا طنجه بعداك راه في ذلك ما يكون مسكين مشاكل وصداع وعنقه وعيب، يحب يعمل fusion وحاب يعمل، ولكن انا نقول بان فريق ضحى. وانا تفرجت في المباراة ديالكم مع اتحاد طنجه، مع طنجه واتحاد طنجه، عطيتو درس في حياته، ماشي دائما ماشي في الحياة ديالو، باش عمره في الدنيا ما باقي يحضر. هو في الاول كان كيحضر كيسحب له بانه هو لا رئيس ال fédération، ما كيعرفش يعرف la ligue ولا الريح ولا شي. عطيتوه درس اللي عمره في الدنيا ما ينساه، لا في aller ولا في ال retour ولا، يعني عطيتوه درس يكفي ان الدرس اللي عطيتوه بركة عليه. السيد بقالي مع الاسف الشديد درس معاه، كنا نتعاونوا معاه، ولكن هو حب يوصل راسو للعجرفه ديالو. اقول انا ما كنخدمش واحد، يقول له بان واخا قال بالعجرفه ديالو وصلتهم لهذه الدرجة هذه. والاخوان يعني شدوا يد بيد ووقفوا بجانب بعضهم ووصلوا الحمد لله لهذه النتائج. واللي كان كيخصهم لان il faut بحال il faut qu'il se sente heureux لان المستحقه ديالو.